اللي انت شايفاه لي عليا، عايزه ابص لنفسي في المرايه احس ان انا مش حد تاني. في حاجه مش بتحبيها في الميك اب؟ مش عايزه ابقى فاقعه يعني، بس عايزاه يبقى فاتح، بس مش عايزه ابقى فاقعه. شيرين قوي على فكره، بس انت احلى، حلوه قوي قوي. هو ده انا استحميت بقى صح؟ حلوه قوي قوي، تسلمي. زي ما كان في بالك؟ ايوه، حاسه انا نفسي يعني مش متغيره. في حاجه مش عاجباكي؟ لا لا، كله حلو قوي قوي.